يعني هاي صار تقريبا 16 سنة عدل. اللي حصلناه شنو؟ مثلا اجاو جابتهم امريكا صخور عنوز من ناكل يا غاد تنقلب هالصخور، ما خلوا، لا خلوا قاع ولا خلوا بشر ما قتلوا، لا خلوا سمك ما قتلوا، لا خلوا سبايكر ما قتلوا، يعني ما خلوا الى ان وصل 2019 بطاله، لا شغل ولا عمل ولا زراعة ولا صناعة ولا مدارس ولا شهايد ولا شغل. حتى اللي يريد يلبس جنده اكثر يطب، وتروح المدرسة اكثر منين يجي؟ يا ناس ولكم يوم يا ابانا من هاي فصولهم تردون هذا قطيع كل 4 5، تردون هذا الصخل يشيخ عليكم؟ خلاص احنا 35 مليون، 35 مليون العراق، وهو 1500 سنة نبوي. هاي هالصخول لما يبتيها اسرائيل وامريكا صباح الاسود تكون عليك يا اسرائيل. والله سويتونا فرجه لأمة محمد، قاع باعوا الطرقان نوب بالعباس، كنا نموت، كنا نموت. خلي يطلعون هاي الصخور اللي جابوه ايران طاحت علينا الطرقان. ابو يعني شنو؟ اريد اشوف شنو؟ ناس عم عراق عظيم، استحوا شوية. شنو هالدهر؟ هي ام الحضارة، العراق الاول. خذوا فليساته واخذوا وظلينا هسه ماكو بس الله. باوع احنا سنة وشيعه وسنة وشيعه وتركمان ومسيح وصابئه وش اسمها وكرد، هيك عايزين لهاي الصخور. هي استوت بينا الصخور، ها الصخور استوت بينا يما عليك، لعبت بينا طوبة بالعباس. لا انا صخر بعد الله تقراسه بجدر. هم ياخذون النفط وياخذون كان استحوا، كان قالوا عيب والكم فرهود احنا ميتين. هاي ظلمنا عمي، ها ظلمنا سباع من ثورة العشرين، ترى ولدنا سباع من ثورة العشرين، وولدنا من الفشل بيهم نياشي. مشينا لي علي وكان نشتردين ويانا للجنان يما نريدك الطبي، وياك وياك يا مدلل ما وفن، اي والله وياك وياك يا معتبر ما وفن، واطب عليك للجنة واود عنك واقول لك ويا تاج الراس يا وليد بطل ما ايست منك، ويا دار اسم الله للدولة، يا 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 دار اسم الله دولة هلها، دولة هلها، دولة هنه، دولة هنه. 35 مليون بالعباس نلعب جولة والبيت الضم، نلعب جولة والبيت الضم، نلعب جولة والبيت الضم، نلعب جولة والبيت الضم، نلعب جولة. سلام.